أيقونة الشعبي وصاحب روائع القصيدة المرحوم الهاشمي قروابي لا يزال يذكر العديد من الفنانين أهم أغانيه التي ستبقى راسخة رغم غيابه عن هذا العالم. الهاشمي قروابي الله يرحمه فنان مشهور غني عن التعريف، وخلى يعني في الطبع هذا الشعبي هذايا خلى البصمة تاعو على كل حال. والهاشمي قروابي على كل حال راح نأدي اليوم ان شاء الله اغنية تاع خدمها déjà هو من قبل، puisque l'hommage تاعو اليوم ان شاء الله. على كل حال التكريم تاع اليوم كما يقول لك déjà عندنا الحظ وساعفنا الحظ باش نجوزو نغنيو في التكريم تاع انسان من العمالقة يعني الفن الجزائري، يعني c'est un monument، اسطورة الفن الجزائري يعني عامة والفن الشعبي خاصه. كل ما يلحق التكريم تاعو ça nous fait un peu de دير لنا شوية كيما قال لك الانسان لحمو يتشوك، parce que نولوا الريبرتوار تاعو، نولوا الصورة تاعو، وان شاء الله كيما قال لك ندعوا له بالرحمة اللي يحبوا الشعب الجزائري كاع، وينقصوا هاد العباد اللي راهم يبزنزوا ويبيعوا في les produits du n'importe quoi و les hommages هادوما، يخليوه يرتاح، خليوه طبعوه كما يحبوه الجزائريين في رمضان. فنان سطع نجمه في سماء الأغنية الجزائرية بصوته الشجي والعاشق في صمت، غنى عن الحب، عن الزمن، فمن منا لا يعرف البارح كان في عمر 20 وضيف الله. مازال حل في قلوبنا، وان شاء الله j'espère وليدو يكون بحاله، ولا نتمناو ان شاء الله يكونوا واقيل كيما الهاشمي. Bon, quand il a fait le pièce de théâtre théâtrale, bon, moi aussi je suis jeune, je suis plus jeune que lui, بزاف. Mais qu'est-ce que je suis venu parce que انا تربيت في la Redoute. وهو il avait un studio في ال PTT في la Redoute. Bon, par la suite en 62 et tout ça, داروا له بومبا تما في الاستديو تاعو. Quand il est parti تما, il a donné son studio في المجاهدين. خاو يخدموا فيه et tout ça. Par la suite, enfin, on suivait. حتى بدينا نكبروا، راك تعرف، نسمعوا له، نحبوا القصايد. أسطورة الغناء الهاشمي قروابي رحمه الله لا يزال يسكن قلوب العديد من أصحابه وأحبابه الذين ما إن التقينا بهم في حي بلكور بأعالي العاصمة حتى أعادوا رواية خصاله وحياته الفنية. قروابي c'est un monument تاع الشعبي هكذا العزيز، و toute façon ما نساوش حنا الحاج محمد والدنيا وكذا، parce que c'est les anciens وكذا، بصح الحاج قروابي مازال على كل حال، مازال الناس تسمعوا، مازال grand، مازال كيما لازم الحال، الله يرحمه على كل حال، بصح مازال تسمعوا. كاع القصايد تاعو شابين، surtout الغرامي خويا حاجة fort فيها الحاج. ودرنا عرسه كنت فيه تاع بولوغين تاع وليد عمي في 91 حتى الصباح. الاغنية تاعو préférée تاع بالك كانوا فيها 120، هذيك هي الاغنية تسمى تاعو اللي ديمارا بها. كنا حنا des jeunes كنا نتبعوها بزاف، وهو كان يحب لي يسمع وحنا نحبوا مولوديه، كان معنا كي القط والفار. غيب الموت الهاشمي قروابي، لكن نجمه سيظل يضيء ويتلألأ في سماء الأغنية الجزائرية، وكلماته وألحانه ستبقى تدندن في أذن محبيه.